Hello les gamers, j'espère que vous allez bien. On se retrouve في كل جمعة، كل pack، كل قرطاس، كل pack opening نتاع فيفا 20. اليوم خميس، مازلت كي حليتها فما حاجة جاتني tourbillon ولا درا شنو، قال لك dans 20 heures فما فازات جدد apparemment باكيت اللي ما نعرفهمش هذوما فازات tourbillon شنو. احنا نتعداو للفضائح نتاعنا والباكيت الخرد اللي ملي تعاقبت ما عادش يجيني حتى شيء باهي. enfin جاني الجمعة اللي فاتت والكاو تمام نيه نيه حسيلو نتعداو. انا نعرفش نجربوا ال méthode تاع ال capuche، جربوا méthode ال capuche برا وصلنا or 3. méthode ال capuche منعتني، وصلنا or 3 الجمعة اللي فاتت بالكابوشات. لحظة هكا تاك تاك ال capuche امورها واضحة، تقول cosmonaute وما نحلو joueur FUT اللي bien sûr ما فما حتى حد في ال FUT الجمعة هذه. زوز باكيت méga ان شاء الله يطلعوا لي فيهم forme équipe ونمشيو 30,000 اللي ما عندي ما نعمل بيهم. donc عندنا حاجات هذوما نحلو ال ربحت 14 بالموت. ابنو من ابنو حتى حد. سوزو défense passe dribble، اعطينا سوزو ما يصلحليش هات سوزو هكا هواي نعملو 4-8. نتعداو للي بعدو يقوي صعد. Are you fucking kidding me؟ معناتها نفس الجوريت طلعوا. والله فيفا اقسم بالله العظيم حاسين واه ما حاجتيش. تعدى لل rivals division rivals اللي bien sûr ناخذوهم non échangeables خاطر عندي ما نعمل بيهم. حلو 9 باكيت نتاعنا اللي باش يحشمونا كالعادة. هاي pack joueur rare لا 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 para joueur mélangé. امشي امشي بابا حشمني تراه، امشي بابا حشمني تراه. يزرب اقل من 83. نتعداو للي بعده joueur premium درا شنو. بار نحلو هذا يبرق وقال لك حلني انا حلني انا باش يطلع لي جونيور المزمر يمشي في عقله قال لك حلني انا. باهي اقل من 86 ولد من البرازيل ال MOC وعلمي قداش من pack مازالو 7 باكيت. joueur pack méga pack méga joueur mélangé نحلو 3 اللي هما non échangeables هكا non échangeables يا جماعة. انا ما عادش نستنى حتى شيء من هالفيفا هذايا. بارد حل pack اقل من 83 pack méga joueur mélangé نكملوهم ويقعد لنا pack méga وكل pack الازرق هذاك اقل من 86. تعدى يدي نسكيبي زح خايب على الاخر joueur mélangé. بارد تعدى اخر pack. واو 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 هذا بطا معناتها même pas انساني. قالوا méthode capuche méthode capuche لا وذني. pack méga pack méga pack méga بار امشي خويا joueur جنبو قالك حلني فان دايك. فان دايك تعرفوها ال théorie نتاع فان دايك ها ولا ما تعرفوهاش؟ هاو théorie فان دايك. théorie فان دايك اقل من 86 ابنه من ارجنتينا BU انتر اللي هو لوتارو مارتينيز 84 حقا وردوه هاي. مشو خايب مشو خايب. pack méga برا نحلو pack méga joueur rare هذاك شنو 12 واحد 12 rare bon ينجم يطلعوا argent و bronze يظل يمشي في عقله ولا ما سيدك اقل من 86. باقي pack méga اللي هو نيجيريا اللي هو MDC اللي هو نديدي يظل ولا 84 والله هو نديدي ولا 84. اذهب مازال pack méga pack joueur rare برا نحلو هال pack الازرق هذا. ال pack الازرق هذايا ال pack الازرق بالضوء الازرق يمشي في عقله. اسمع سيدك مش walkout اقل من 86. اسبانيا MDC 84 هذايا شو اسمه خافي مارتينيز. برا ال pack هذايا ال pack الاخراني زبلة. no walkout no méthode طربوشة no حتى شيء يمشي في عقله ماهوش walkout اقل من 86 ما فماش walkout. ارناوتوفيتش لا الابا 85 ça va الحق ça va على خاطر SBC هذوما الكل ينجحوا لي في ال SBC. Joueur mise à jour hiver non échangeable. اسمع سيدك ترى partir de rien. Note 85 علي علي. باش من بعد يطلع لي نديدي ولا شو اسمه برا. والله ما نقدو هذا joueur mise à jour hiver، ونرجعوا وقت اللي نكمل ال pack ونحلوه مع بعضنا، نشوفوا شنو الفضائح اللي باش تطلع لنا. باهي، كملت ال défi création d'équipe. ما نعرفش علاش ماهيش عجبتني، خاسر برشا جوارات 85 و 86 و 87 زاده، اما ذاك هو it's the game، it's the game. فانا de toute façon فيفا ça y est، معناتها السنة نلعب هكاك نغفق حتى لين نلقى حل لحياتي. اه يا ربي يا ربي، ما نعرفش ما نعرفش. برا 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 وبرا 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 وبرا. طلع لي واحد 81 ولا ما نعرف. اي walkout اكثر من 86. المانيا، عندي عمري عندي عمري عندي، والله عرفته والله عرفته والله عرفته والله عرفته عرفته، وما walkout ما عرفته والله عرفته. شولز. طمعت في اريكسين، طمعت فيه. ها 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 ها، طمعت في اريكسين ولا ابراهيموفيتش ولا برا برا، يصلح لل SBC. voilà، كانت هذايا الفيديو نتاع العادة والعوايد، pack opening او ما walkout اللي هو joueur hiver. طمعت اريكسين، طمعت في حاجة sympathique، مش مشكل. وما نعرفش باش نقعد نغفق الجمعة هذه بنفس l'équipe، باش نكمل لك ال paquet نتاع affiche و grosse affiche، حلوا لي شوية حكايات sympathiques. كان عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخليو pouce j'aime، ما تنساوش تعملوا abonnement chaîne يوتيوب، باش فيسبوك وتويتر انستغرام وسناب شات وتويتش. تابعوني على تويتش، تابعوني على تويتش، لازمني باش نولي affiliated وتوليو تختاروا ال qualité نتاع الفيديو، يلزمني نولي affiliated، لازمكم تتابعوني على تويتش. حسيت تقابلوا الجمعة هذه في ال live. En attendant, n'oubliez pas de faire ce que vous aimez dans la vie, parce qu'elle est tout simplement trop courte. See you next time.